السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جبت لكم وصفه رائعه وهي عباره عن شريحه والثومه لعلاج نزلات البرد، وايضا لعلاج حساسيه الصدر. وإلا كانت المداومه عليها يعني كتزيد في الوزن، هي المنافع ديالها كتار. المكونات ديالها بساط، يعني عندنا الشريحه، اي التين المجفف، وعندنا الثومه يعني المنافع ديالهم بلا ما نذكرهم. والتين هو مذكور في القران الكريم. يعني وصفه رائعه. كنحتاجو حتى زيت العود باش نخلطوا الخليط ديالنا. يعني قبل ما نبدا غنوريكم الطريقه اللي درت قبل ما نفورهم. ومن بعد ما غسلت الشريحه كنغسلها حتى تكون عامره بشويه الغبره. كنقطع الثومه وكندخلها بحال هكايا باش حيت كتفور دوك المنافع ديال الثومه يعني يبقاو داخل الشريحه. وهاد وسميتو ومحيت كطيب، حيت كنفوروهم دغيا كطيب الثومه والشريحه كتاخذ الوقت، فنخلوهم داخل الشريحه باش تطلق دوك المنافع ديالها هنايا وردوهم وكيفوروا. يعني على حساب شحال غتاخذ لينا الشريحه ديال الوقت، ومن بعد غادي نطحنوهم ونرجعوا ان شاء الله. هي بعد ما فارت وطحناها كتجي على هاد الطريقه، يعني سهله وبسيطه. كنشدوا واحد القرعه، يعني كنغسلوها مزيان، كنكبوا فيها شويه الزيت، ومن بعد كنديروا الخليط ديالنا بحال هكايا. نديرو تبقى هكا وتبقى هكايا ديال الزيت. هي زوينه حتى للدراري الصغار بالنسبه للبرد هذا وتيمرضوا بزاف. هاد الوصفه مجربه الصراحه يعني لقينا عليها تحسن. وحتى اللي مريض بالحساسيه يعني كتنقي له الصدر ديالو. انا بغيتكم تجربوها وتجاوبوني في التعليق ان شاء الله. بحال هكا حتى الزيت نكثروها مزيان حيت حتى هي عندها منافع كثيره. انا بنتي ولات كتحماق عليها، كيعجبها تاكلها. الا ولفتوها الدراري الصغار غتعجبهم. كنكبو هكايا الزيت، ايوا كنسدو عليها مره مره نعطوهم. يقدر في الصباح في العشيه وقت ما شتوهم يعني السعال يعني احتد عليهم عطوها عليهم. والله يشافي الجميع وبالصحه والراحه. اللي اول مره كيشوف القناه ديالي ما كرهت منه يشترك عندي ويدعمني بلي لايك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.